சுத்தமா இருந்துச்சுன்னா கஷ்டம் ஆகி تاني واحدة كمان اعمل كده بقى يا اليس اعمل كده ارمي بقى الجيح سيبيه سيبيه امسك ايديها كده افتح ايدك ايوه تمام ميلوا عليا ميلوا عليا جامد اعملي بوزي يا عروسة غمضي بصي لي تاني بصي لي تاني لا اضحكي الاول اعملي بوزي بقى ارفع حاجة كده ارفع حاجة اعملوا انتوا الاثنين كده وانت تتحاجب فاهم تمام امسك ايديها بقى مثلا خدها من الوقت مين بيها بقت مراتك بقى عادي مين بيها الورد لا مش لورا كده من جنب يعني ايوه على الشمال يلا تمام يا راجل